Thank you.
Thank you.
سأحلم لا لأصلح مركبات الريح أو عطبا أصاب الروح، فالأسطورة اتخذت مكانتها المكيدة في السياق الواقعي وليس في وسع القصيدة أن تغير ماضيا يمضي ولا يمضي، ولا أن توقف الزلزال، لكني سأحلم. ربما اتسعت بلاد لي كما أنا واحدا من أهل هذا البحر. كف عن السؤال الصعب، من أنا هاهنا؟ أأنا ابن أمي؟ لا تساورني الشكوك ولا يحاصرني الرعاة أو الملوك، وحاضري كغدي معي ومعي مفكرتي الصغيرة. كلما حك السحابة طائر دونت، فك الحلم أجنحتي، أنا أيضا أطير، فكل حي طائر وأنا أنا لا شيء آخر. واحد من أهل هذا السهل، في عيد الشعير أزور أطلال البهية مثل وشم في الهوية، لا تبددها الرياح ولا تؤبدها. وفي عيد الكروم أعب كأسا من نبيذ الباعة المتجولين، خفيفة روحي وجسمي مثقل بالذكريات وبالمكان. وفي الربيع أكون خاطرة لسائحة ستكتب في بطاقات البريد على يسار المسرح المهجور سوسنة وشخص غامض، وعلى اليمين مدينة عصرية. وأنا لا شيء آخر، لست من أتباع روما الساهرين على دروب الملح، لكني أسدد نسبة مئوية من ملح خبزي مرغما، وأقول للتاريخ: زين شاحناتك بالعبيد وبالملوك الصاغرين ومر. لا أحد يقول الآن لا، وأنا لا شيء آخر. واحد من أهل هذا الليل، أحلم بالصعود على حصاني فوق لأتبع الينبوع خلف التل. فاصمد يا حصاني، لم نعد في الريح مختلفين، أنت فتوتي وأنا خيالك، فانتصب ألفا وسك البرق، حك بحافر الشهوات أوعية الصدى، واصعد تجدد وانتصب ألفا. توتر يا حصاني وانتصب ألفا، ولا تسقط عن السفح الأخير كراية مهجورة في الأبجدية. لم نعد في الريح مختلفين، أنت تعلتي وأنا مجازك خارج الركب المروض كالمصائر. فاندفع واحفر زماني في مكاني، فالمكان هو الطريق ولا طريق على الطريق، سواك تنتعل الرياح. أضئ نجوما في السراب، أضئ غيوما في الغياب، وكن أخي ودليل برقي يا حصاني. لا تمت قبلي
ولا بعدي على السفح الأخير ولا معي. حدق إلى سيارة الإسعاف والموتى لعلي لم أزل حيا. سأحلم لا لأصلح أي معنى خارجي، بل كي أرمم داخل المهجور من أثر الجفاف العاطفي. حفظت قلبي كله عن ظهر قلب لم يعد متطفلا ومدللا. تكفيه حبة أسبرين لكي يلين ويستكين. كأنه جار الغريب ولست طوع هوائه ونسائه. فالقلب يصدأ كالحديد، فلا يئن ولا يحن ولا يجن بأول المطر الإباحي الحليم، ولا يرن كعشب آب من الجفاف. كأن قلبي زاهد أو زائد عني كحرف الكاف في التشبيه. حين يجف ماء القلب تزداد الجماليات تجريدا، وتدثر العواطف بالمعاطف والبكارة بالمهارة. كلما يممت وجهي شطر أولى الأغنيات رأيت آثار القطاط على الكلام. ولم أكن ولدا سعيدا كي أقول الأمس أجمل دائما، لكن للذكرى يدين خفيفتين تهيجان الأرض بالحمى. وللذكرى روائح زهرة ليلية تبكي وتوقظ في دم المنفي حاجته إلى الإنشاد. كوني مرتقى شجني أجد زمني، ولست بحاجة إلا لخفقة نورس لأتابع السفن القديمة. كم من الوقت انقضى منذ اكتشفنا التوأمين، الوقت والموت المرادف للحياة، ولم نزل نحيا. كأن الموت يخطئنا فنحن القادرين على التذكر، قادرون على التحرر، سائرون على خطى جلجاج الخضراء من زمن إلى زمن. هباء كامل التكوين يكسرني الغياب كجرة الماء الصغيرة. نام أنكيد ولم ينهض جناحي، نام ملتفا بحفنة ريشه الطيني. آلهتي جمال الريح، جماد الريح في أرض الخيال. ذراعي اليمنى عصا خشبية، والقلب مهجور كبئر جف فيها الماء فاتسع الصدى الوحشي. أنكيد خيالي لم يعد يكفي لأكمل رحلتي، لابد لي من قوة ليكون حلمي واقعيا. هات أسلحتي ألمعها بملح الدمع، هات الدمع أنكيد ليبكي الميت فينا الحي. ما أنا من ينام الآن؟ أنكيد أنا أم أنت؟ آلهتي كقبض الريح. فانهض بي بكامل طيشك البشري، واحلم بالمساواة القليلة بين آلهة السماء وبيننا. نحن الذين نعمر الأرض الجميلة بين دجلة والفرات ونحفظ الأسماء. كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني؟ ما نفع حكمتنا بدون فتوة؟ ما نفع حكمتنا؟ على باب المتاه خذلتني يا صاحبي فقتلتني، وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا، ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثورا هائجا، وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي. لابد لي من حل هذا اللغز. أنكيد سأحمل عنك عمرك ما استطعت، وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملاك. فمن أنا وحدي؟ هباء
كامل التكوين من حولي، ولكني سأسند ظلك العاري على شجر النخيل. فأين ظلك؟ أين ظلك بعدما انكسرت جذوعك؟ قمة الإنسان هاوية. ظلمتك حين قاومت فيك الوحش، ظلمتك حينما قاومت فيك الوحش بامرأة سقتك حليبها فأنست واستسلمت للبشري. أنكيد ترفق بي وعد من حيث مت لعلنا نجد الجواب. فمن أنا وحدي؟ حياة المرء ناقصة، حياة الفرد ناقصة، وينقصني السؤال، فمن سأسأل عن عبور النهر؟ فانهض يا شقيق الملح واحملني. وأنت تنام هل تدري بأنك نائم؟ فانهض، كفى نوما، تحرك قبل أن يتكاثر الحكماء حولي كالثعالب. كل شيء باطل، فاغنم حياتك مثلما هي برهة حبلى بسائلها دم العشب المقطر. عش ليومك لا لحلمك، كل شيء زائل، فاحذر غدا وعش الحياة الآن في امرأة تحبك. عش لجسمك لا لوهمك، وانتظر ولدا سيحمل عنك روحك. فالخلود هو التناسل في الوجود، وكل شيء باطل أو زائل أو زائل أو باطل. كما سار المسيح على البحيرة سرت في رؤياي، لكني نزلت عن الصليب لأنني أخشى العلو ولا أبشر بالقيامة. لم أغير غير إيقاعي لأسمع صوت قلبي واضحا. للملحميين النصور، ولي أنا طوق الحمامة، نجمة مهجورة فوق السطوح، وشارع متعرج يفضي إلى ميناء عكا ليس أكثر أو أقل. أريد أن ألقي تحيات الصباح علي حيث تركتني ولدا سعيدا. لم أكن ولدا سعيد الحظ يومئذ، ولكن المسافة مثل حدادين ممتازين تصنع من حديد تافه قمرا. أتعرفني؟ سألت الظل فوق السور، فانتبهت فتاة ترتدي نارا وقالت: هل تكلمني؟ فقلت: أكلم الشبح القرين. فتمتمت: مجنون ليلى آخر يتفقد الأطلال، وانصرفت إلى حانوتها في آخر السوق القديمة. ها هنا كنا وكانت نحلتان تحملان البحر بعض رسائل الشعراء. لم نكبر كثيرا، فالمنظر البحري والسور المدافع عن خسارتنا ورائحة البخور تقول: ما زلنا هنا حتى لو انفصل الزمان عن المكان، لعلنا لم نفترق أبدا. أتعرفني؟ بكى الولد الذي ضيعته. لم نفترق، لكننا لن نلتقي أبدا. وأغلق موجتين صغيرتين على ذراعيه وحلق عاليا. فسألت: من منا المهاجر؟ قلت للسجان عند الشاطئ الغربي: هل أنت ابن سجان القديم؟ نعم. فأين أبوك؟ قال: أبي توفي من سنين، أصيب بالإحباط من سأم الحراسة، ثم أورثني مهمته ومهنته وأوصاني
بأن أحمي المدينة من نشيدك. قلت: منذ متى تراقبني وتسجن في نفسك؟ قال: منذ كتبت أولى أغنياتك. قلت: لم تكن قد ولدت؟ فقال: لي زمن ولي أزلية، وأريد أن أحيا على إيقاع أمريكا وحائط أورشليم. فقلت: كن من أنت، لكني ذهبت، ومن تراه الآن ليس أنا، أنا شبحي. فقال: كفى، ألست اسم الصدى الحجري؟ لم تذهب ولم ترجع إذن، ما زلت داخل هذه الزنزانة الصفراء، فاتركني وشأني. قلت: هل ما زلت موجودا هنا؟ أأنا طليق أو سجين دون أن أدري؟ وهذا البحر خلف السور بحري. قال لي: أنت السجين، سجين نفسك والحنين، ومن تراه الآن ليس أنا، أنا شبحي. فقلت محدثا نفسي: أنا حي. وقلت: إذا التقى شبحان في الصحراء، هل يتقاسمان الرمل أم يتنافسان على احتكار الليل؟ كانت ساعة الميناء تعمل وحدها، لم يكترث أحد بليل الوقت، صيادو ثمار البحر يرمون الشباك ويجدلون الموج، والعشاق في الديسكو، وكان الحالمون يربتون القبرات النائمات ويحلمون. وقلت: إن مت انتبهت، لدي ما يكفي من الماضي، وينقصني غد، سأسير في الدرب القديم على خطاي على هواء البحر. لامرأة تراني تحت شرفتها، ولم أملك من الذكرى سوى ما ينفع السفر الطويل. وكان في الأيام ما يكفي من الغد، كنت أصغر من فراشاتي ومن غمازتين. خذ النعاس وخبئيني في الرواية والمساء العاطفي، وخبئيني تحت إحدى النخلتين، وعلميني الشعر. قد أتعلم التجوال في أنحاء هومر، قد أضيف إلى الحكاية وصف عكا، أقدم المدن الجميلة، أجمل المدن القديمة، علبة حجرية يتحرك الأحياء والأموات في صلصالها كخلية النحل السجين، ويضربون عن الزهور ويسألون البحر عن باب الطوارئ كلما اشتد الحصار. وعلميني الشعر، قد تحتاج بنت ما إلى أغنية لبعيدها. خذني ولو قصرا إليك، وضع منامي في يديك.